جميعا. الحقيقة أنا هبتدي بأن أنا أشكر كل الحضور وكل المشاركين في اللو توك اوف 2017 وعلى رأسهم كل التيم المنظم لهذا الحدث الجميل جدا اللي أنا بحضره، وبتشرف أن أنا كنت من البورد اوف تراستيز and still one of the board of trustees for the third year دلوقتي. السنين بتعدي بسرعة. والحقيقة بداية اللو توكس معايا كنت في قطاع تاني مختلف خالص عن القطاع اللي أنا فيه. كنت في الستيل برودكشن، ودلوقتي بقالي سنة ونص في الميديا سيكتور. فالحقيقة أنا ممكن أبتدي معاكم شوية مين هو الدكتور أحمد الشنقيري. الدكتور أحمد الشنقيري هو كان في يوم من الأيام طالب في كلية حقوق دفعة 2006 قسم فرنساوي جامعة القاهرة، وبعد كده خلص 4 سنين ودخل عمل ماسترز وبي اتش دي في مونبلييه فرنسا في الانترناشونال بيزنس لو، وتحديدا البي اتش دي كانت في الالكترونيك اربيتريشن in the international commercial transactions. ورجعت مصر 2013 ابتديت زي ما قلت لكم في الستيل برودكشن والكونستراكشن وهيفي كونستراكشن، وبعد كده شيفتنج كارير في الميديا لو. فالنهارده هنتكلم عن الميديا لو شويه من البرايفت سيكتور والانفلونس اوف ذا ميديا لو سيكتور ان ايجيبت، وتطور التشريعي شويه اللي موجود، ودور الاعلام المصري في القطاع الخاص، وان هو بيبقى باراليل مع القطاع العام في ان هو يدي رساله الاعلاميه اللي المفروض يديها الاعلام في مصر. فهنبتدي بفيديو كده 5 minutes هيديكوا شويه جنرال اوفر فيو على الايجيبشن ميديا كومباني، الهولدنج كومباني اللي انا شغال فيها دلوقتي، وبتشرف ان انا اكون هيد اوف ليجل دايركتور للصرح الكبير اللي هتشوفوا دلوقتي. السبسيدريز بتاعتنا شغاله في كذا قطاع من الاعلام، وهنبتدي نتكلم from a practical and from a legal point of view شويه what is the vision and what is the future of the Egyptian media and the media law in general in Egypt. طبعا احنا عارفين ان في قوانين منظمه للاعلام دلوقتي. عندنا المجلس الاعلى للاعلام اللي بيحل محل وزاره الاعلام السابقه، وعندنا الهيئه الوطنيه للاعلام اللي بتحل محل الهيئه الوطنيه للاعلام اللي بتحل محل اتحاد الاذاعه والتلفزيون السابق. فده مينلي هو اللي بيتكلم على البرايفت سيكتور اللي موجود، الببليك سيكتور اللي موجود في مصر. المجلس الاعلى للاعلام والهيئه الوطنيه للاعلام بالقانون الجديد 92 سنة 2016 ده اللي بينظم القطاع العام في الإعلام. في باراليل ليه شركات كتيرة ابتدت تنشأ في مصر، البرايفت سيكتور ميديا ان ايجيبت، وطبعا دول لازم يكونوا تحت مظلة الإعلام المصري أو الإعلام الحكومي، ودي بتبقى شركات خاصة. من ضمنها هي الشركة اللي احنا دلوقتي بنتكلم عليها On E. فأون إي it's one of the biggest subsidiaries of Egyptian media في قطاع التلفزيون بالتحديد. بنتكلم دلوقتي على 4 main channels, 2 dramas, 1 sport and 1 live. في علاقة طبعا بينها وبين القطاع الحكومي من خلال التراخيص اللي بتبقى موجودة من خلال شركة النايل سات اللي موجودة في المنطقة الحرة. البريفيليجز اوف Egyptian media في البرايفت سيكتور ان احنا بنتكلم على فري زونز. فري زونز يعني التاكس فري. بنتكلم على القمر الصناعي اللي موجود دلوقتي النايل سات. We can broadcast these 4 channels abroad سواء كان في مصر او في encrypted channels outside Egypt في امريكا واستراليا whatever. فدلوقتي اول قطاع هو اللي بنتكلم عليه قطاع التلفزيون من خلال اون اي وال4 channels اللي موجودين في مصر. الاذاعه بتتمثل في الراديو، نفس الكونسبت. في عندنا public sector في الراديو اللي موجود في مبنى الاتحاد الاذاعه والتلفزيون اللي هو الهيئه الوطنيه للاعلام الحاليه، ونفس الكونسبت في عندنا دلوقتي private radio channels it can be acquired برضو من شركات خاصه، سواء كان باكوزيشن لشيرز already existed او a newcomer a new investor هيخش في شركه جديده ويعمل investment و potential investment سواء كان cash injection او acquiring shares already existed. فبنتكلم على اتحاد الاذاعه والتلفزيون. so far عندنا 4 broadcasting radio channels برضو موجودين في قطاع الاعلام اللي موجود تحت Egyptian media. البرنت احنا بنتكلم على قانون الصحافه، طبعا هو اللي بينظم البرنت في القطاع العام والقطاع الخاص. في عندنا printed newspapers
اليوم السابع، عين المشاهير، صوت الأمة، دول النيوز بيبرز برينتد اللي بالعربي. في عندنا بالإنجلش 2 ماجازينز، بزنس توداي اند ايجيبشن توداي. في عندنا كمان صوت الأمة وعين المشاهير واليوم السابع. الديجيتال الكترونيكال سايت، احنا دلوقتي بنتكلم على الديجيتال ميديا، اتس باراليل لكل وسائل الاعلام اللي موجوده، يعني حتى لو بنتكلم على سواء كان اذاعه او تلفزيون عندنا ذا سيم كونسبت اون ديجيتال ميديا. وده طبعا السبق اللي موجود دلوقتي واللي خلى ان في تطور تشريعي يتم علشان ندخل الاعلام الرقمي اللي هو دلوقتي بقى الاعلام الموازي والاعلام اللي موجود سواء كان في البرايفت او البابليك سيكتور. كل قطاع في الاعلام دلوقتي بقى موجود منه سواء كان اذاعه او تلفزيون. في عندنا ديجيتال شانل. عندنا لو بنتكلم على البرنت نيوز بيبرز عندنا مواقع الكترونيه بتتكلم على نفس الديجيتال في البرنت نيوز بيبرز. لو انترناشونال ماجازينز عندنا ديجيتال. فاحنا عندنا الديجيتال ده اتس ذا باراليل، يعتبر انستولمنت، يعتبر هو الزراعه الديجيتال دلوقتي اللي موجوده باراليل والوحيده المشتركه في كل قطاعات الاعلام سواء كانت المسموعه او المقروءه او المرئيه. بعد الاذاعه والتلفزيون والبرنتد نيوز بيبرز في عندنا دلوقتي نوع من انواع الماركتنج، الديجيتال ماركتنج. كل زي ما قلت لكم الشركات دي ليها its own website to advertise and to market the product of the subsidiaries and for any other customer موجود في مصر سواء كانت national or international. One of the biggest subsidiary عندنا شركة presentation sports، دي اللي واخدة حقوق الدوري دلوقتي لمدة 5 سنين. المناقصة نزل خدت لحد سنة 2022. One of our biggest subsidiaries، دي بتاخد كل حقوق الرعاية وبعد كده بتقدر تنقلها على القنوات سواء كانت الإذاعة أو التلفزيون. عندنا شركة سينرجي ادفرتايزنج POD. عندنا الفلاي دلوقتي اي فلاي اس 1، دي شركه من اكبر الشركات اللي موجوده في الدرونز، وهي اول شركه في مصر اخذت تصريح الدرونز ان ايجيبت والتصوير الجوي اللي موجود في مصر. ايجيبشن اوت دور، طبعا احنا زي ما احنا شايفين في مصر كميه بيل بوردز رهيبه دلوقتي موجوده اوتسايد and inside كايرو. دي برضو شركه من ضمن شركات مجموعه اعلام مصريين اسمها ايجيبشن اوت دور. في عندنا بعد كده سبيد اند هاشتاج، دول ديجيتال ماركتنج كومبانيز، دول اللي بيعملوا كل الديجيتال اند ماركتنج كامبين اوف اور subsidiaries and all others outside the group. دلوقتي احنا بنعمل حاجه اسمها Egyptian Media Academy. دي هتبقى اكاديميه للاعلام فيها كل انواع الميديا اللي احنا اتكلمنا عليها في الاول، سواء كان ديجيتال ميديا، برينتد، راديو، تلفزيون، ديجيتال اند ماركتنج. هتبقى من اوائل الاكاديميه يعني الاكاديميات اللي موجوده في مجال الاعلام في الشرق الاوسط، وهتبقى بالتعاون مع لندن ميديا اكاديمي، وهتبقى موجوده في مصر هنا، وهيكون السيرتيفيكت بتاعتها معتمده في لندن ومعتمده في القاهره. One of our aim هي فكرة الكوربريت جوفرنس في الميديا سيكتور. الميديا سيكتور في مصر قطاع كبير جدا، قطاع مش هنقول غير منظم، في قوانين كتير جدا بتنظمه، لكن فكرة حوكمة الشركات والكوربريت جوفرنس في السيكتور ده مش موجودة خالص. فإن شاء الله احنا بنتطلع ان احنا نكون one of the first corporate governance leaders في الميديا سيكتور in Egypt، ومن خلال كل السبسيدريز اللي موجودة في مصر دي. فطبعا يشرفني ان انا النهارده بعرض لكم الإيجيبشن ميديا هيد كومباني with all its subsidiaries. ولو في حد عنده أي سؤال أنا كل أذان وصاغي. ده دور الإعلام أصلا بصفة عامة، سواء كان الإعلام الحكومي أو الإعلام الخاص، في إن هو ينقل الصورة الاقتصادية والاجتماعية والثقافية اللي بتعكس المجتمع اللي موجود فيه. فطبعا مصر بما إن هي يعني one of the biggest leaders في الميدل إيست، ودورها دلوقتي مهم جدا من خلال كل وسائل الاعلام الموجوده واللي لسه بتبقى يعني بتنشأ دلوقتي. فانا شايف فعلا ان دي نقطه مهمه جدا، ان احنا ما فيش زي ما حضرتك قلت تشريعات تعتبر اقليميه بتحدد نطاق المسؤوليه المدنيه او الاجتماعيه للدول، لكن هي بتبقى نشاطات كلها من الدوله، بتبقى نشاطات من القطاع الخاص، من المجتمع المدني، ان هم يحاولوا يردوا من خلال كل وسائل الاعلام زي ما قلت لك المقروءه والمسموعه والمرئيه على الادعاءات وعلى التوجه السياسي والاقتصادي والفكري للمجتمع سواء كان العربي
بصفة عامة والمصري بصفة خاصة. فطبعا ده دور حكومي، دور الإعلام الخاص، دور الوزارات والحكومات الموجودة. المجلس الأعلى للإعلام دوره كبير جدا إن هو يقدر يعمل بروتوكولات مع الدول العربية لتوحيد المبادئ، ميثاق الإعلام، ويدي زي انستراكشن لكل وسائل الإعلام اللي موجودة جوه كل دولة، بحيث إن هي ممكن جامعة الدول العربية برضو بصفتها جامعة للدول العربية يكون في ميثاق إعلام عربي مشترك ما بين الدول، تتفق عليه الدول إن هي تدي رسالة إقليمية عربية عشان ترد على كل، مش ادعاءات، انا مش بقول ان هي ادعاءات، انا بقول ان كل دوله عندها بتبقى خطه وعندها استراتيجيه، بحيث ان كل دوله عندها رؤيه المفروض ان بتعكس النطاق الاجتماعي والاقتصادي اللي موجود في الدوله دي. لكن طبعا في الاخر لازم يكون في نظره اقليميه اكتر، ودي من البدايه. احنا دلوقتي زي ما قلت لك احنا بنحاول نحط اسس. طبعا في القطاع الخاص انا عارف ان ده دوري، انا لو كنت في قطاع تاني حكومي كنت هحاول برضو ادي نفس الدور، لكن الحقيقه انا مبسوط جدا من المبادره اللي عاملاها المجموعه عندنا، ان هي تحط اسس وقواعد الكوربريت جوفرنس اللي موجود عشان تنظم كم التشريع الاعلامي الكبير جدا، اللي هو مش هقول غير منظم لكن هو غير مترابط. هو في عندنا تشريعات كتيره جدا، في عندنا قوانين كتيره جدا موجوده في مصر، لكن هي غير متشابكه وغير مترابطه. فده دور الشركه عندنا ان هي تكون ليها السبق ان هي تعمل هذا التشابك في التشريع وخصوصا في القطاع الخاص، ودور القطاع الخاص في مساعدة القطاع العام لنقل الصورة ودور الإعلام في مصر بصفة خاصة وفي الدول العربية بصفة عامة.